ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا. ما شاء الله بارك الله في حسن صوتك. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله إن رحمة الله إن رحمة الله قريب من المحسنين ما شاء الله بارك الله. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أحسنت يا شيخ. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأخرجنا به الماء فأنزلنا به من كل الثمرات الله كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. أحسنت يا شيخ، أحسنت. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم